ان رومون تيز شنو نقولوا يعني رومون تيز صافي دير انه واحد القصه ولكن اللي كتخدم واحد الاطروحه، تخدم واحد الاطروحه، وهذه الاطروحه اللي قلنا هي لا بين دو مور. ياك هادشي شنو كنا قلنا هضرنا، قلت لكم عافاكم هادشي غنعاودو نهضروا عليه بيان سور. قلت لكم راه كاين بزاف ديال الناس كيدير واحد الخطا تقني ملي كيجي يكتب في القصه ديالو تيقول سيدي محمد افي، ولا عاوتاني ملي تيبغي يهضر هو بالكونسيبسيون ديالو بالفهم ديالو تيبغي يقول يعني الكاتب زعما تيقصد به تيبدا يقول احمد الصفراوي. وقلت لكم هنا ملي كتفرق ما بين احمد الصفراوي وسيدي محمد فانت كتفرق ما بين شخصيه واحده، وهذا ما تعنيش انك فاهم القصه، وتعني انك فرقتي من واحد الحوايج مهمين. الا قلتي لو ناراتور هو احمد الصفراوي وقلتي لو جو هو سيدي محمد، وراه هذه ما بقاش اوتوبيوغرافي، لان هنا لو جو بالنسبه لك انت سي با لو ناراتور، وهي خسرت لنا خاصيه ديال لوتوبيوغرافي، ولا خسرت لنا خاصيه ديال لوتوبيوغرافي ما بقاش اوتوبيوغرافي. تنعتقد انكم متفقين معايا. وقلت لكم اللي خصنا نقولوا يعني والفهم الصحيح هو لوتور ناراتور ادولت ولوتور ناراتور انفون. لوتور ناراتور ادولت هو 37 بحكم اننا هذا يعني مجهود شخصي مع الاصدقاء اللي كنت ندير معهم دروس خصوصيه. شفنا لو رومون لاباريسيون ديالو، شفنا لا ليسونس د احمد الصفراوي، ونقصنا هذه من هذه ولقينا انه ابوبخي كان عنده 37 عام فاش كتب لو رومون. الوغ هو كيحكي لنا فيه على 6 يعني ملي كانت عنده 6 سنين، وكيعاودنا على واحد لا ديوري ديال لي 3 سيزون 3 ديال الفصول اللي كنهضر لينا فيهم. وقلت لكم نعاود ان لوطوبيوغرافي واخا تكون دقيقه لكن خصها تكون دازت في حياتك، وسي لوجيك، لان ما يمكنش تقول لي الحقيقه على الفيوتشر، ما يمكنش تقول لي انا غندير وغادي ندير غندير، فهمتيني؟ لان ما تكونش حقيقه. نقول لك ولا ما صدقاتش هذه ولا ما دارتش هذه ولا مشيتيش لهنا، الوغ كي قلتي لي درت ودرت وفعلت هادشي داز، يعني كيحتمل النسبه ديالو ديال الصحه كبار من انك تعاودي على شي حاجه جديده. وهذه علاش نقولوا لوطوبيوغرافي هي قديمه. والسيره الذاتيه اللي حنا كنداولوا بها راه السيره الذاتيه كتقصد غير بيوغرافي، écrire une vie، alors que l'autobiographie c'est écrire soi-même sa propre vie، حيت اوتو هي soi-même وبيو هي في وغرافي هي écrire. وقلت لكم الرومون ديالنا هو اثنوغرافي. وشنو قلنا على الاثنوغرافي؟ قلنا ليتود دي بوبل تراديسيون اي كولتور. وقلت لكم هاد اون كارتوغرافي، حيت قلت لكم لو كان شديتي الرومون في ليبوك فاش كتب احمد الصفراوي وشديتي وغير كتقرا وكتسارى غتلقى كاع دوك لي زوندغوا كاينين بصح، حيت هو وصفهم لانه خصو يقول الحقيقه، وصفهم بصراحه بحقيقه وبدقه. هذه كاينه هنا وهذه كاينه هنا. تري بيان. هذه بريزونطاسيون. دابا ندخلوا ان شاء الله علاش بغينا الحصه ديالنا اليوم. نبداو ان شاء الله في اول غومون اللي هو لا بواط ميرفي. اول حاجه كنبداو بها بطبيعه الحال انا هادو راه غير ملي كنكتب هنا راه عارف ان الخط ديالي خايب، وعارف ان ما كيبانش وما واضحش، وعارف في نفس الوقت ان هذا الشيء كامل اللي تنقولوا لكم راه كاين في البلوك، كاينين الدروس كاملين مفصلين، كاين في لاباج ديال الفيسبوك، كاين دابا في تويتر، يعني فين ما مشيتي راه غتلقى هذه المعلومه، فهمتيني؟ سمعني انا شنو تنقول، فهم معايا. انا هنا راه بحال شي واحد كيشرح لك السبوره، يعني كيكتب كلمه هنا وكيكتب كلمه هنا، ولكن لو كور راه الا ما عندكش اصلا بعدا راه عندك لو كور انت في الاستاذ ديالك في القسم راه عاطيك الكور فين ما مشيتي للانترنت غتلقاه. وقلت لك هادشي اللي تنقول لا بغيتي هو بالضبط غتلقاه في البلوك، غتلقى الكور مكتوب مفهوم. لاباج كما قلنا رومون اناليز ان باك تو اتاشي او رومون باس. نبداو على بركه الله. اول حاجه كنبداو بها بطبيعه الحال في اي دراسه ديال لو رومون كنبداو بشكون هو الكاتب، شكون هو احمد الصفراوي. ياك لا بيوغرافي د احمد الصفراوي. احمد الصفراوي est né de parents berbères. Elle a été toujours passionnée par la littérature de son pays et les écrits français. Même si l'on sait peu de choses sur sa vie, ses romans parlent d'eux-mêmes et retracent le parcours de cet original et ambitieux Marocain qui a été capable de créer un mouvement littéraire. Il débute d'abord en tant que journaliste pour le quotidien national Action du Peuple, mais très vite, il choisit des voies plus proches de la culture comme par exemple conservateur au musée d'Ad-Doha ou fonctionnaire dans différentes structures ministérielles. Malgré tout, son parcours professionnel est bien moins important que son parcours littéraire. En 1949, il publie son premier roman, Le Chapelet d'ombre, où il évoque sa ville natale, Fès. Cette première entrée dans le monde des livres lui apporte le Grand Prix littéraire du Maroc. C'est la première fois dans l'histoire qu'un natif marocain l'obtient. En 1954,
il publie chez Seuil la boîte à lettres.